السلام عليكم. اجي لهنا، باركه ما تبقى وقت ما حلمتي شي حاجة بالليل تخاف وتولي مريض نفسيا وتبقى تقول ناري حلمت، وتبقى تمشي تفسر في جوجل وتقلب على الكتوبه ديال تفسير الاحلام وتقول ما عرفت كاع شنو غادي يوقع ليا. الحلم راه شيء طبيعي، الحلم راه عبارة غير على واحد المزيج من الضغوطات النفسية والتوترات والقلق والمشاعر، وكيزيد عليهم الخيال ديال الدماغ، لان في الليل تيكون الدماغ يعني المركز ديال المنطق ماشيش خدام، يعني غير شغال، واللي تيخدم هو الخيال، وكينسج لك شي افلام قد تكون مفرحة وقد تكون مرعبة. والا بغيتي التفاصيل ديال هذا الشيء تبع الحلقة ديالتي على القناة ديالي اللي تنفسر فيها اشنا هو الحلم واشنا هي يعني الاشياء اللي كتسبب هاد الاحلام المزعجة واشنا هي العوامل اللي كتاثر بها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.